Alors, salam alaikum. Ikhwan, j'espère que vous allez bien. تكونوا بخير وعلى خير. كيفاش غاديين مع la préparation. فالله يخليكم وجدوا ورقة وستيلو لأنه غنخدموا. عليكم السلام ورحمة الله. On va travailler les niveaux de langue, غنخدموا le plan concessif. Aussi غنخدموا هذيك لا كيسيون ديك الصداقه اللي كتعطينا في ليكزامان، حيت بزاف طلبوا مني انني نكتبهم لهم ما عندهمش لا دات دو بوبليكاسيون هذاك الشيء. دونك بروني دو كوا نوتي باش ان شاء الله نبداو. غنخدموا لي نيفو دو لونغ، غنشرحوهم، غنخدموا دي زيكزارسيس باش نطرقوهم باش ما نضيعوش فيهم لي بوين، لانه ان كور وي بروميير اني باك، لانه ان كور لي فريمون سامبل. دونك سي لا ريزون بور لاكيل غادي نخدموا هكا ورقه وستيلو، ما غاديش نبان لكم بور سيت سيونس ان شاء الله. الوغ دونك نتسناو نديروا واحد دقيقه ولا جوج وي ولا باك. الوغ لا برودكسيون اكريت عافاك. لا برودكسيون اكريت نخدم معكم لي بلون مي ابري كل لو نيفو ديالو في لا ريداكسيون، كل الفوكابولير ديالو ليكسيك اكسيتيرا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. دونك كيما قلت لكم غنبداو لي نيفو دو لونغ، نزيدو واحد دقيقة بما جاو لي زوطر. سي ان كور لي فريمون سامبل وكتضيعوا فيه لي بوين، ويقدر يتحط في ليكزامان هاد العام ان شاء الله، يقدر يكون في ليكزامان ريجيونال. سي لا ريزون بور لاكيل غادي نخدمو. وي الوغ البلان سامبل كنت ديجا شرحتو، نعاود ندير معكم ريفيزيون اليوم ان شاء الله، ونخدم معكم دوطخ بلان باذن الله. الوغ غادي نبداو بلي نيفو دو لونغ ولا لي ريجيستر دو لونغ باش ما تخلطوهمش مع لي ريجيستر ليتيرير. دونك لي نيفو دو لونغ ولا نقدروا نديرو هنا اونتر بارونتيز ريجيستر. فوالا كيبان لكم مزيان ياك؟ سمحوا لي ولكن ضروري خصنا نكتبو. Alors, c'est quoi les niveaux de langue ou les registres de langue? Ce sont des façons différentes d'exprimer la même chose. يعني طرق مختلفة باش كنعبروا على نفس الحاجة. و il faut savoir كيفاش كتهضر. مثلا quand tu parles مثلا مع الوالدة ديالك ولا الوالد ديالك، ماشي هو فاش كتهضر مع الأستاذ ديالك، ماشي هو فاش كتهضر مع الإمام ديال المسجد. دونك كاين ان نيفو دو لونغ. عندنا 3 نيفو دو لونغ اللي قبل ما نشرحهم غادي نقولوا ديجا بعدا كيفاش سي كوا لي فاسون ديفيرونت ديكسبريمي لا ميم شوز. كنهضروا هنا دو لا بيرسون كي بار، يعني شكون هي الشخص اللي كيتكلم، دو لا بيرسون ا كي اون سادريس، شكون هو الشخص اللي كنهضروا معاه، دو لا سيتوياسيون دون لاكيل اون سو تروف، يعني في لا سيتوياسيون، يعني في شو يقولوا لها بالعربيه ولا الدارجه، في الحاله اللي حنا فيها، ما عرفتش واش هذا هو لو تيرم اكزاكت. du niveau d'éducation, etc. de la culture. المهم هذا c'est juste à titre d'information. كما قلت لكم عندنا 3 niveaux de langue. عندنا نديرو هكا اي هكا. عندنا familier، عندنا courant ou bien standard، عندنا هنايا soutenu. باش تعقلوا عليهم نقدروا نديروا مثلا سو فورم دو بيراميد، نديرو هكا ونبداو طالعين من التحت هنا. دونك هنا نقدروا نديرو بحال في الغيت شوسي مثلا السفلي عندنا فاميليي، كنطلعوا فوق منه كورون ولا ستاندار، اي كنطلعوا للدوزيام ايطاج اللي هو سوتوني. الوغ فاش كتسمع فاميليي دابا كنهضروا على شنو؟ كنهضروا على فاميليي اللي هو هذا لو نيفو لونغ اللي عندنا فاميليي. فاش كتسمع فاميليي هو فاش كنهضروا افيك دي بيرسون تري بروش، تيكونوا عندنا دي بيرسون اللي قراب لينا بزاف. مثلا كيكون عندنا ان ليان داميتي ولا ان ليان د العائله مع هذيك لا بيرسون، يعني كتهضر اي ما كتسوقش لي نيفو دو لونغ ولا لي ريغل دو لونغ، يعني كدوي كتاخذ راحتك. با فورسيمون ملي كنقولوا فاميلي باسكو بزاف تيخلطوا تيسمع فاميلي بالنسبه له راه هي الهضره الزنقه. نو، فاميلي سي الهضره مثلا الا كنت غادي نهضر مثلا انا والصديق ديالي غنجي غنكتب ليه باغ اكزومبل او لو دو دير مثلا بونجور. نورمالمون بونجور كيفاش خصني نكتبها؟ بحال هكا بونجور. غنجي غنكتب ليه مثلا في واتساب غنكتب ليه بي جي ار ولا باردون او ليو de dire d'accord
غادي نجي غادي نكتب لي داك. Et aussi في le niveau familier كنستعملوا un jargon, un vocabulaire اللي تيكون ما تيكونش كيفاش غنقول لها. مثلا نقدر نجي نقول لك j'ai acheté une bagnole. شنو كتعني bagnole؟ هي une voiture. ولا نجي نقول لك y a pas de boulot. ملي كتشوف هنا boulot c'est quoi؟ c'est le travail. donc ça هذه c'est un langage niveau de langue familier. donc par la suite غادي نشرح لكم الفرق ما بين familier courant soutenu. دابا باش نطرقوا familier. donc on respecte pas les règles de la langue. هنا on parle de quoi? on parle du niveau familier. غنطلعوا دابا premier étage اللي عندنا شنو فيه؟ عندنا le niveau quoi? courant. ça s'écrit comme ça. courant ولا standard. علاش كنقولوا standard؟ حيتاش كنستعملوا ان فوكابولير اللي ستاندار اللي كيكون مفهوم الجميع. يعني كلشي كيفهم هذاك الفوكابولير اللي تنخدموا به. شنو هو القاسم المشترك ما بين هذا اللي هو كورون وما بين لو نيفو دو لونغ سوتونو؟ هو اننا اون ريسبكت لي ريغل دو لا لونغ. هذا وهذا اون ريسبكت لي ريغل دو لا لونغ. هذا هو القاسم المشترك بيناتهم. الفرق ما بين كورون و سوتونو هو اللي غنشوفو دابا. قلنا في كورون كنستعملوا ان فوكابولير اللي هو كوا؟ اللي هو ستاندار، تيكون مفهوم، فوكابولير اللي سامبل ومفهوم. بحال مثلا غنقول لك ارجون، غنقول لك شنو فواتور، غنقول لك ريستورون. باغ كونطخ هنا فاميلي ما غاديش نقول لك ريستورون، غنقول لك ريستو بحال هكا ريستو. ولا غنقول لك ميك، ولا غادي نقول لك جو دوا. شوف كيفاش غنكتبها. جو دوا نورمالمون خصني نكتبها، ما خصنيش نكتبها بحال هكا، خصني نكتبها بحال هكا جو دوا. دونك سا سي فاميليي اي سا سي كورون. نمشيو دابا لو نيفو ستاندار. دونك قلنا فاميلي اون ريسبكت با لي ريغل دو لا لونغ، و تيكون عندنا ان ليان داميتي مع ديك لا بيرسون اللي كناخذوا راحتنا في الهضره. يعني مثلا اون ريسبكت با لي ريغل دو لا لونغ وما تيكونش واحد لو فوكابولير اللي تيكون محترم بزاف، كو سو سوا في الهضره ماشي زعما كلام قبيح، مي كو سو سوا في الكتابه. ليكزامبل اللي عطيتكم هو بحال مثلا او ليو ديكريغ بونجور كنكتبوا بيجير. دونك نمشيو دابا لو نيفو كورون كيما قلت لكم. لو نيفو ستاندار قلنا فيه ان لونغاج كوريكت كيكون دي مو كومبري بار تو الموند، يعني جمل مفهومه من عند كل شيء. حيدوا هذه لانه مرات كيكون عندنا دي فراز كومبلكس سامبل كما قلت لكم. مثلا الا قلنا فواتور نقولوا مثلا مور، livre, invité مثلا. Donc ça c'est quoi? C'est un jargon, là c'est un vocabulaire les standards كيفهموا كل شيء. voiture, mort, livre, invité, etc. مثلا نقدر نقول il vient. غير تبعوا معايا الله يخليكم. par la suite غنخدموا quelques exemples زعما بحال exercice اللي غتفهموا به مزيان. il vient. non نسيت واحد. il vient d'acheter مثلا une belle voiture ولا maison. شنو هنايا؟ هنا on a respecté les règles de la langue. صرفنا le verbe comme il faut. كاين بوان هنايا انا نسيت ما درتوش. ماجيسكول في البدايه د لا فراز. ان جارغون ان فوكابولير اللي هو سامبل. قلنا voiture ولا maison. Donc ça c'est un niveau courant. فاهمين؟ دابا غنطلعوا للدوزيام ايطاج ديالنا. ها هي لا بيراميد هنا حيت حيدت الورقه الاولى. دونك قلنا فاميليي كورون اي سوتونو.
Alors, نمشيو دابا لسوتوني. سوتوني سي لونغاج يوتيليزي اللي كنلقاو مثلا في لي رومون ou في لا بويزي اللي كيكون ان لونغاج كوريكت. تيكون ان فوكابولير اللي غار. Un vocabulaire rare et quoi littéraire. إلا قريتي سمحوا لي لانه جاني انا ابيل قلت لكم ملي كتقرا مثلا ان رومون برون باغ اكزومبل لي رومون اللي خدمنا بهم هذا العام اللي عندنا اللي عندنا في البروغرام مثلا في اونتيغون ديال جون انوي باش كتقرا كتلقى ان نيفو اللي هو سوتونو كتلقى دي فراز اللي هما كومبلكس دي فراز اللي فيهم ان فوكابولير ليتيرير بحال مثلا نقدر مثلا شنو ناخذ دي زيكزامبل ديال دي مو مثلا ولا اوفراج سمحوا لي على الخط شويه انا ما كنكتب احسن من هكا ولكن فيكو شويه جالس ما جالسش مزيان باش يبان لكم مثلا اوفراج ولا كونفيي اتسيتيرا فاهمين الاخوان دونك اش قلنا لي نيفو د لونغ عندنا فاميليي عقلوا كيفاش كتكتب باش في الامتحان ماشي تا فاميليي ما تكتبهاش مقاده وتضيع لي بوين فابور ياك كنطلعوا للدوزيام ايطاج عندنا بروميير ايطاج باردون عندنا كورون ستاندار هنا عندنا سوتونو قلنا فاميليي on respecte pas les règles de la langue وتنستعملوا ان فوكابولير اللي شنو ان فوكابولير اللي ما كنتسوقوش يعني كتهضر كتاخذ راحتك غالبا كتهضر مع اون بيرسون اللي تكون عندك مع ان ليان دو فامي ولا ان امي باغ اكزومبل كورون اللي هو ستاندار هو اللي كتهضر فيه مثلا كتهضر به جو سي با غتهضر به مع البروفيسور ديالك تقدر تهضر بسوتوني تقدر تهضر بكورون ولكن غالبا كنستعملوا لو لونغاج كورون سوتونو تيكون عندنا في لي رومون لي بويزي وهذا ناخذوا دي زيكزامبل بحال مثلا اجي نقول لك هنا وهذا حاولوا تجاوبوني انا غنشوف لي كومونتير باش نقاد هادو الا جيت قلت لك فواتور كيبان ياك لا كيبانش يلا كان كيبان مزيان علاش انا ما كيبانش مشينا الوغ فواتور كتبان لكم فواتور ياك بانيول فيكول دونك قولوا لي الله يخليكم جاوبوني في لي كومونتير هادي اش من نيفو هادي شنو وهادي شنو رابيدمون باش ندوزو لحاجه اخرى الله يفتحها عليكم نشوفوا لي ريبونس تري بيان الاولى فواتور كورون دونك جواب صحيح دونك هنا غنديروا ليها سي يعني كورون بانيول علاش فواتور فاميلي فواتور سي ماشي فاميلي فواتور سي ان لونغاج كورون سي ان فوكابولير اللي تنستعملوه في اون فراز تقدر تقول فواتور مثلا مع الاستاذ ديالك تقدر تقولها مع جو سي با مع المدير ديالك ولا في الخدمه ولكن ما غاديش تقول بانيول في الخدمه ولا في المدرسه تري بيان فييكول soutenu et bagnole c'est quoi c'est familier je pense que c'est clair pour cette leçon خدموا quelques exemples انا غادي نكتب لكم نكتب هنا باش يبان A B C D و E نتوما غادي تجاوبوني باحداها شنو بحداها شنو وهذا و سي اكسيتيرا دونك هنا je suis malade ياك بي فا واحد القضيه قبل ما نكمل راه ماشي ضروري يبان لك غير الفوكابولير اللي مستعمل فاميلي عاد باش كدير فاميلي نو راه دي فوا يقدر يكون الفوكابولير مقاد فوكابولير اللي هو كورون ولكن ما احترمناش لي ريغل دو لا لونغ اسمو لا ملي ما كنحترموش لي ريغل دو لا لونغ وغنشوفوا ان اكزامبل في هاد لي فراز اللي غنعطيكم اسمو لا كتقول انه فاميلي
غير باش نتفاهموا على القضيه دي. va falloir ياك مثلا que je m'en aille. Que je m'en aille. Tu sais مثلا t'es mon pote. ما تقولش ديروا لي كل كومونتير بوحدو، انتم كومونتير واحد كتبوا فيه كل شيء بلا ما تكتب ا ولا بي ولا سي، كتب مثلا الاولى كورون حدا انا غنعرف التتابع. تي مون بوت با فري ياك. جو سوي مثلا très démuni. Je suis sans argent. يلا جاوبوني على هادو. نزيدو d'autres exemples. Alors الاولى عندنا je suis malade. الثانيه va falloir que je m'en aille. الثالثه سي هي t'es mon pote pas vrai. دي عندنا je suis très démuni et je suis sans argent. Alors يلا واحد اللي جاوب كيف ما قلت لكم. اللي هذا قال لي ا اللي كورون بي سوتوني سي فاميلي. لا واللي غلط كورون فاميلي الوغ حفصه صلاح تري بيان. دونك حفصه عندك لا نوت كامله. دونك الاولى عندنا كورون. الثانيه va falloir que je m'en aille. راه باينه من البدايه صاحبي، من البدايه عندك ديريكتومون لو فيرب سي فاميليي. اي بوي هنايا باينه مون بوت تي مون بوت سي فاميليي. مون بوت هي صاحبي كنقولوها انت كتقولها صاحبك ولا شي حاجه، يعني ما يمكنش تقولها في القسم ولا تقولها لشي واحد اللي ما عندكش معاه ان ليان اميتي. كتقول لي مثلا تي كوم ان امي مثلا، ما تقولش لي تي مون بوت سي سا. دونك عطيوني الاخرى شنو قلنا فيها. جو سوي الثالثه قبل الاخرى ديموني. هذه اللي غلطوا فيها بزاف. دوزيام فراز مالا فاطمه زهره. انا دابا حيت كتلقى كومونتير ابري كومونتير راه صعيب عليا انايا نقاد هادشي. هنا عندنا سوتوني. حاولوا تركزوا دابا. المشكل هنا غير الفوكابولير ما كيبانش ليكم هنا ياك. غادي ندير هكا ياك سوتوني. والاخرى سي كورون. علاش اصاحبي قلتوا لي هذه مثلا قلتوا لي كي قال لي فاميلي؟ علاش انا قلت لك جو هنايا سوي صرفت لي فيرب كوم يفو. ارجون ما كتقالش في لو لونغاج كورون. دونك سي كورون. احترمت لي ريغل دو لا لونغ. اي بار لا سويت عندي هنايا ارجون اللي هي كنستعملوها في كورون. دونك ساهله. الا قلت لكم مثلا ناخذوا un autre exemple. Je suis ولا فين ستيلو تي مثلا ناخذوا هذه كيبان. مثلا je voudrais m'acheter شنو هذا. جيسبر يكون كيبان الخط مزيان لانه كنكتب ما كنكتبش مرتاح. دونك je voudrais m'acheter des fringues. Donc à votre avis c'est courant, familier ou bien soutenu؟ هذه ما خصكمش تغلطوا فيها. هذه ما خصكش تغلط فيها. Alors je voudrais m'acheter des fringues.
commentaire qui تحبسوا داك الشيء. Très bien. C'est quoi? C'est familier à hiba. C'est familier à hiba. Les autres غلط. Soutenu. حضيوا الإخوان مع le vocabulaire. C'est pas grave. دابا نتوما كتعلموا. فخانغ هما شنو؟ هما les vêtements en langage court. إلا قلت لك انت غيبان لك الفرق دابا نخليو لا ميم فراز جو وودغي ياك ماشتي كوا نخليو دي ونبدلو هنايا je voudrais m'acheter des vêtements يلا je voudrais m'acheter des pourquoi familier parce que fringue كنقولوها في لونغاج فاميلي بحال ملي كتقول بانيول على الطوموبيل سي لا ريزون بور لاكيل انا اكسبري عطيتك هاد لا فراز هادي اللي هي فيها فيتمون باش تعرف الفرق دونك هنايا ملي قلنا فيتمون سي كورون الوغ كو هنا قلنا لي فرانغ دي فرانغ سي فاميليي دي فرانغ هما لي فيتمون غير هنايا استعملنا لو لونغاج فاميلي وهنايا فيتمون سي كورون سي ان فوكابولير اللي مفهوم من عند كلشي مثلا لا قلت لك je n'ai plus de boulot ياك وهنا الا قلت لك je suis sans emploi كتبان لكم هادو هاد لي دو ديرنيير Donc, هنا, je n'ai plus de boulot, je suis sans emploi. Je n'ai plus de boulot, je suis sans emploi. عطاوني لي هذا. نيفو اللي عندنا هنا وهنايا واش سوتونو كورون فاميلي شنو. Alors, الأولى فاميلي متفقين سي كوريكت. Alors ما كيبانش. فاميلي الثانية emploi c'est courant très bien donc boulot هو الخدمة هو لو travail إلا قلت لك حيت كاين شي وحدين غلطوا هنا مثلا هنا قال لك هذه سي فاميلي هذه علاش هنا ارجون سي با فاميلي إلا قلت لك لوزاي سي فاميلي دونك هذا هو الفرق et c'est ça la leçon ديالنا pour aujourd'hui ديال لي نيفو de langue c'est une leçon très simple اللي مفهومة زعما غير الا بغيتو تحمقوا راسكم حاولوا تشوفوا الفوكابولير شويه تخدموا الفوكابولير ديال هذا حاول تفرق ما بين فاميلي و كورون خلاص سوتوني راه باين خذوا دو كوا نوتي دابا غادي حيت ديك النقطه ديك الصدقه اللي كتعطى في البدايه ديال ليكزامان غادي تحفظوها ليا انا غادي نكتبوها دابا غنبداو بأونتيغون أونتيغون فاش كيجيك السؤال الاول تيقول لك شكون هو لوتور مثلا ديال لو روم ديجا كما قلت لكم لا ديرنيير فوا الا تحط لك لو باساج وكنتي ما كتفرقش ما بين واش اونتيغون ولا لا بوط ا ميرفي ولا لو ديرني جور دان كونداني خصك تعاود العام فهمتي دي فوا كيكتبوا لكم لتحت مثلا لا بوط ا ميرفي دي فوا مثلا الا تحط لك باساج في اونتيغون كيجي لتحت وكيكتب لك اونتيغون ولكن ماشي ديما ودي فوا انت خصك تعرف وراه باينه ما يمكنش انت عام وانت كتقرا وما غتعرفش هذه من هذه الور قلنا غنبداو بأونتيغون الوغ لوتور هادشي قيدوه حفظوه المهم اللي عارفين مزيان اللي حنا كنخدمو دابا مع اللي ما عارفش جون انوي كما قلت لكم سمحوا لي على الخط راني جالس ما نكش عندنا لو سياكل سي كوا لو 20e سيكل هنايا اس كتبوها اون مينيسكول غير انايا كتبتها دابا اون ماجيسكول شنو عندنا تيكون عندنا عاوتاني تيكون عندنا لو جونغ
Antigone, c'est quoi? C'est une tragédie quoi moderne. C'est une tragédie moderne. شنو كيكون عندنا عاوتاني؟ تيكون عندنا غالبا كيقول لنا une autre œuvre du même auteur. المهم حنا ناخذوا جوج autre œuvre نديرو حنايا جوج مثلا. المهم حنا ها هي وحده نكتب لكم وحده ونزيدكم وحده اخرى مثلا لا سوفاج باش تعقل عليها ديما أنتيغون. شي اوفر اخرى كتبها لينا جون انوي عقل عليها بالريحه سوفاج لا سوفاج لا سوفاج ديال ديور. المهم كنقولوا سوفاج في ديور ما كنقولوش لا سوفاج ولكن غير باش تعقل عليها. ونزيد وحده مثلا هنايا نديرو ليغ مين. هادو سي الحفاظه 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 الحفاظه. ياك تيبان مزيان. مهم انا عطيتكم هادو اللي ساهلين باش تعقل عليهم. نمشيو دابا لا بواط ا ميرفي. لا بواط ياك عندك شي تكتب في ليكزامان لا بواط غير انا باش نختصر. عندنا لوتور شكون هو؟ سي احمد الصفراوي. العلماء ماشي سيدي محمد ماشي سيدي محمد. سيدي محمد سي لو بيرسوناج. l'auteur c'est Ahmed Sfraoui. C'est un roman autobiographique. هنا باش تفرق ما بين l'auteur le narrateur. Un roman autobiographique c'est un roman dans lequel l'auteur inclut des événements appartenant à sa propre vie. يعني l'auteur تيكون هو le personnage يعاود لنا على شي حوايج من الحياة ديالو. أحمد الصفراوي. انا كنحاول كما كنقولوا ندير ترجمه عربي فرنسي فرنسي عربي واخا تنكره هذه القضيه هذه باسكو ما كنترجموش هكا. فرونسي كترجم بالفرنسي يعني بلوتو كنشرحوا لي مو هذا بالون فرونسي مي بون باش كلشي يفهم. دونك قلنا احمد الصفراوي سي لوتور. لو سيكل بحال أنتيغون سي لو 20e سيكل. 20e siècle. Le genre, c'est un roman autobiographique. Alors, غادي تسمحوا لي ما بانش لكم مزيان. سي بور سا كنهضر اون ميم طون. قلنا نسيت دابا تفكرتها فاش وصلت. المهم انا نرجع لها في أنتيغون. قلنا l'auteur, le siècle, le genre, la date de publication. date كيبان ياك عندك شنو سميتو نسيت يا استاذ date de production. المهم واخا لا فراز عندك غلط عقل لي غير عقل عليها انها لا دات دو بوبليكاسيون فاش في لا بواط ا ميرفي. وانا غنقول لكم أنتيغون شنو تنسميو دات دو بوبليكاسيون سي en 1954 1954 غادي تحفظها ياك. اوتر اوفر بحال كما قلنا على جون انوي غنقولوا على احمد الصفراوي. autre œuvre du même auteur, on dirait هنايا le chapelet d'ombre et انا غنقاد لكم باش يبان la maison de servitude. حتى هنا فاهمين. أنتيغون ما غتقولش لا دات دو بوبليكاسيون كيقول لك لا دات دو باريسيون دو لا بروميير بريزونطاسيون ولا يقول لك écrite مثلا. المهم هاهي نكتبوها هنا écrite en 1942 1942 pardon et
بريزونتي في 1944. دونك دابا كيبان لكم ياك. دونك قلنا écrite en 1942 et 1944. القاسم المشترك ما بين أنتيغون ولا بوط أميرفي بجوجهم كانوا في لو 20e siècle باش تعقلوا عليها. Et par contre, le dernier jour d'un condamné, les ranchoufous d'Eva, c'est le 19e siècle. C'est le 19e siècle. Alors, dernier jour d'un condamné. عندك سحب لكم هذا الشيء مود باس ولا شي حاجه، غير انايا كنكتب هكا باش المهم dernier jour d'un condamné. اللي ما عرفش يكتبها راه مكتوبه في الغومون، حيت كاين شي وحدين باقي لدابا عام هو تيقرا وما عارفش لو ديرني جور دان كونداني كيفاش كتكتب، ساشون مكتوبه عنده في الغومون كبيره وهو الى سونسي انه يقرا داك لو غومون. لانه كنشوف شي وحدين كيكتبوا شي حوايج راه الحماقه صاحبي. واحد تيجي تيقول لك لو ديرني جور دون كونداني، واحد ما عرفتش. المهم ما نبقاوش نهضروا لانه هادشي عينا ما نعاودوه. Alors, l'auteur d'Anna, c'est qui? C'est Victor Hugo. Victor Hugo. Le genre, الإخوان شرحت هذيك المرة ونعاود نشرحها، ولا ما فهمتيهاش ما تفهمهاش، عافاك ما تفهمهاش حفظ، عافاك أنا تنطلبك دابا حفظها. Donc, le genre, c'est quoi? Un roman à thèse. Un roman à thèse. حيت كاين شي بعض الاخوان تيجي تيقول لك مسيو نو علاش ان رومان اوتوبيوغرافيك لا بوط ا ميرفي فيه جو وهنايا كيبدا لينا حتى هو لو رومان فيه جو وداك الشيء، ولكن هو ماشي رومان اوتوبيوغرافيك. انا ما فهمت والو، انا غنشرحها لك ولا عاودتي ما فهمتيهاش عافاك حفظ صافي. ها اللي غتحفظ هذه لو جونغ. في لو ديرني جور دان كونداني لوتور ديالنا اللي هو فيكتور هوغو تيدوي جو على اون اوتر بيرسون اللي هي كونداني ا مور، اون اوتر بيرسون اللي محكوم عليها بالاعدام. اي دو باساج كما كتعرفوا حنا ما عارفينش لو كريم اكزاكت اللي دار هذاك لو كونداني وما تنعرفوش السميه ديالو. و لو هذا الفرق ما بيناتهم هو ان احمد الصفراوي تيدوي على راسو اللي هو سيدي محمد فاش تيقول جو. هنايا فيكتور هوغو فاش تيقول جو سي ان اوتر بيرسوناج اللي تيدوي لينا. دونك سي ان رومان ا تيز، حفظها. المهم سي لا ديفيرونس حيت بزاف تيدوخ. الوغ لا ما نديرو تيتر دو لوفر ولا نكتبوها حيت كاين يلاه تيتر دو لوفر لو dernier jour d'un ماعرفتش كيفاش غنكتبها هكا كونداني، سمحوا لي لانه كاينه واحد الحديده هنا. دونك قلنا لو dernier jour d'un condamné. Antigone c'est une tragédie moderne, pièce de théâtre. المهم باش ما تلفوش حيت شي واحد كتب لي هنايا شنو قلنا هنايا في سميتو لا دات دو باريسيون حتى هي كيما كنقول لكم الحفاظه هادشي 1829. الوغ سيتياسيون دو باساج الاستاذ راه شرحتها شوف لا فيديو الاولى اللي كاينه في الجروب راه مشروحه مزيان. الا شفتي هذاك سميتو راه غادي تفهمها مزيان. الوغ كما قلت لكم هادشي حفاظه وما تحاولش لانه هذه نقطه كتضيعوها بيتمون. وعرفت كيفاش كل حاجه كتكتب فيكتور هوغو كيفاش كتكتب هوغو افيك ان اش هذا جون انوي كيفاش كتكتب اتسيتيرا. ناخذ اوتر اوفر، ناخذ مثلا
Notre-Dame de Paris. Et نزيدو شي وحده اخرى من الاحسن تكونوا عارفين جوج هما اون جينيرال في الغالب تعطيونا هذا تعطيوكم غير وحده تقولوا غير وحده مي بون لي ميزيرابل حداو مع لي زاكسون الاخوان باش الكوريكتور يعرفك على بال فوالا دونك خدمنا لو ديرني جور دان كونداني خدمنا لا بون فيرفي اونتيغون هادشي خصكم تحفظوه غنمشيو دابا لا برودكسيون اكريت غادي نخدمو خدمنا لو بلان سامبل كنا خدمنا اش قلنا في لو بلان سامبل شنو فيه بلان سامبل نعاودو هذا تتكون عندك شنو لانترودكسيون اللي كتكون introduction اللي كتكون بحال في لي زوتر بلان اللي كيتبدل هو لو ديفلوبمون يعني في لو ديفلوبمون في العرض هنا الوسط كونكلوزيون سا ريست لا ميم ياك كتكون عندنا اون سول تيز يعني كنخدموا فكره واحده يعني الا كنتي مثلا لي زارغومون ديال مثلا عندنا لا بوليغامي ولا عندنا لا فيولونس ولا عندنا نيمبورط اي تيم مثلا باغ اكزومبل هنا لا فيولونس ياك الا خدينا لا فيولونس هنايا مثلا tu es contre la violence تعطي لي زارغومون ديالك علاش tu es contre la violence تعطي واحد 4 ولا 5 لي زارغومون و بلي كونيكتور لوجيك ديالك دون بار دوطر بار انسويت عطا دابور و غتكمل لو بلان ديالك غتكمل بلوتو لا برودكسيون ديالك الا مشينا لو بلان كونسيسيف الوغ لو بلان كونسيسيف الفرق ما بينه وبين لو بلان سامبل قلنا l'introduction كتبقى لا ميم يعني حتى في لو بلان كونسيسيف تتبقى لا ميم l'introduction plutôt autant pour moi alors l'introduction la conclusion حتى هي conclusion mais par contre في le développement اللي دار عليه الفيلم باش كيعرفك لو كوريكتور خدام ان بلان كونسيسيف بيان سور اول حاجه كتكتب في ديفلوبمون في كونيكتور لوجيك هي سيرت عاده باش كتبدا لا فراز ديالك وكتكمل لي زارغومون ديالك بيان سور كتعطي لي زارغومون واحد 3 ولا 4 ديال لي زارغومون هنايا ياك بلي كونيكتور لوجيك وكتجمع لي فراز ديالك في لا دوزيام بارتي ديال لو ديفلوبمون كتكتب سوا مي ولا سوبوندون يعني كتقول ليه مثلا الا دوينا على لا بين دو مور غتقول ليه سيرت مثلا كو جو سي با كو خاص تكون لا بين دو مور ايتترا تعطي واحد 3 ولا 4 ارغيومون مي باغ لا سويت كتقول مي وتعطي لي زارغيومون ديال الفكره ديال لا دوزيام تيز اللي معارضه دونك حنا مع واحد القضيه سي كو هنا الا عطيتي 3 زارغيومون ما تجيش هنا تعطي مثلا تعطي غير جوج دو زارغومون وهنا تكتب لي 5 عطيتي هنا 3 عطيني هنا 3 عطيني 4 عطيني 4 باش يكون داكشي مقاد داكوغ الا ما كتبتيش سيغتا استاذه ما غاديش يكون ان بلان كونسيسيف الكوريكتور ما يعرفش من بلان خدامه به دونك تدير سيرت كتكمل في لو دوزيام باراغراف كدير مي ولا سوبوندون باش كيعرفك خدام ان بلان كونسيسيف لانترودكسيون لا كونكلوزيون سي بريسك لا ميم مع اش كيقولوا لها في لو بلان سامبل ولا في لو بلان ديالكتيك هو كاين واحد الفرق في لا كونكلوزيون اللي غنشوفوا بار لا سويت فاش في لو بلان ديالكتيك لو بلان ديالكتيك Le plan dialectique, قلنا l'introduction تتبقى لا ميم ياك تحيا فلسطين اسيدي غيفهم لينا ما عندك شي تكتبها في ليكزامان قلنا l'introduction تتبقى لا ميم لو ديفلوبمون كنفرقوه ل 3 بارتي يعني البارتي الاولى البارتي الثانيه كيبان ياك اي البارتي الثالثه on parle de quoi on parle du plan dialectique تيكونوا عندنا دو تيز يعني
كتكون عندنا لا تيز ياك و في لا دوزيام بارتي لونتي تيز ياك وفي لا تروازيام بارتي تيكون عندنا لا سانتيز. جو سي كو كنكتب دابا بحال شي هذوك صحاب الفارماسي كيسمحوا ليا لانه فريمون جالس ما مرتاحش. لا بارتي الاولى كتكون فيها لا تيز الراي ديالنا ولا الراي ديال المهم انا غنشرح لكم ناخذ ان اكزومبل باش تفهموا مزيان. كتكون عندنا لونتيتيز عندنا كيخلعكم ما تسمع لا تيز لونتيتيز هادشي صحاب لك هادشي ديال الدكتوراه هادشي سي فريمون سامبل. اي لا سانتيز ياك مثلا الا خدينا لا بوليغامي يعني تعدد الزوجات ولا ناخذ مثلا لا فيولونس ولا لا بين دو مور كتعطي في لا تيز الاولى الناس اللي هما بور مثلا ولا كونتر. ناخذ بور مثلا خديتي ان كاينين ناس بور لا بين دو مور. في لونتيتيز كتعطي الراي ديال الناس اللي كونتر ياك. اف لا سانتيز اشنو تدير تتجمع ما بين هاد الجوج يعني تدير ان ريزومي كدير ان ريزومي ضحكني الصراحه اللي ما حافظش اش يدير بليز. المهم اش نقول لك باقا سيمانه حاول تخدم بذكاء شوف لي ريزومي ديال على حساب اش من جهه انت شوف الغومون اللي غادي تقدر تخدم ما يكونش تحيدو خدم لي ريزومي حاول تفهم لي غومون شنو فيهم تكونسونطرا مع لو تكست ديالك في ليكزامان لانه لا بلوبار دي كيستيون سير خدم لي فيغور دو ستيل على الاقل في هاد السيمانه. الا عندك الكونجوغازون خدم ديسكور رابورتي ديسكور ديالك انديريكت. شرحنا لي نيفو لونغ دابا خدم لا فراز كومبلكس لا فراز سامبل لي شون ليكسيكو وطلب زهرك حيت ما يمكنش بروغرام ديال عام غادي تعرفوا في سيمانه ولا في شهر ولا في شهرين. الوغ قلنا لا سانتيز كنديرو ان ريزومي يعني هنا عاوتاني كما قلت لكم فاش كتعطي لي زارغومون ديما تعطي مثلا 3 ولا 4 ارغومون حتى هنا عطي 3 ولا 4 ارغومون بيان سور افيك لي كونيكتور لوجيك. انا كندير لكم هنا دي نجيمات غير باش تعرف انه راه هادو دي زارغومون باش تعرف العدد. اما نورمالمون راه دي فراز دون بار مثلا تا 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 دوطخ بار اون بلوس وتتكمل ياك. قلنا شنو قلنا كونتر في لونتيتيز دونك كدير كيما قلت لكم في لا سانتيز ان ريزومي يعني تتجمع ما بين لا تيز لونتيتيز كتجمع بيناتهم بجوج وبحال كدير شي حل وسط. هي كتقول لهم وي راه في هادشي كن اون بارل لا سانتيز هي راه متفق مثلا مع الناس اللي كي سون بور مثلا هذه تاع لا بين دو مور ولكن حتى اللي فهمتي كتحاول تعطي دي زارغومون شوف انت على حساب لو سوجي وعلى حساب هذا باش حيت هنا لو كوريكتور ما تعرفش لو بوين دو فيو ديالك باش كتختم بها مثلا في لا كونكلوزيون. علاش قلت لكم قبيله كاين واحد الاختلاف بسيط لو بلان دياليكتيك في لا كونكلوزيون كدير مثلا بيرسونيلمون جو بونس كو يعني كدوي على الراي ديالك يعني بيرسونيلمون جو بونس كو شوف انت على حساب لو سوجي مثلا واش انت مثلا غادي تبين ليه واش انت مثلا تو اي كونتر لا بين دو مور ولا تو بور لا بين دو مور وهنا كتكون خدمتي لو بلان دياليكتيك. دونك شفنا دابا لو بلان سامبل بلان كونسيسيف بلان دياليكتيك. دونك الوغ جيسبر تكونوا فهمتوا هذا. كما كتعرفوا سي ديفيسيل دو ريفيزي ولا دو ترافايي ان بروغرام ديال العام كامل نخدموه في 3 سيونس. ماشي سي ديفيسيل مي سي امبوسيبل. فوالا بلان سامبل نعاود البلان سامبل. بلان سامبل سي ان بلان اللي اسهل بلان كدير لانتروداكسيون ديالك عادي كدير لانتروداكسيون عادي باغ لا سويت كدير لي زارغومون ديالك انت كدير دي زارغومون ديالك انت اللي غتعطي لي زارغومون. مثلا الا كانت عندنا لا بين دو مور ناخذ نفس ليكزومبل باش تفهم. الا كنتي بور لا بين دو مور كدير لي زارغومون ديالك علاش انت توي بور لا بين دو مور علاش انت توي بور. الا كنتي كونتر كدير علاش انت توي كونتر ياك. بيان سور كتخدم بلي كونيكتور لوجيك باش كتقاد لي فراز ديالك اي باغ لا سويت كدير لا كونكلوزيون ديالك وهنا كتكون ساليتي لو بلان سامبل. فوالا
دونك هذا هو لو بلان سامبل كيما قلت لكم كتعطي غير لي زارغومون ديالك كاينه اون سول تيز يعني راي واحد راي واحد مثلا لا فيولونس الا كان عندك لو تيم ديال لا فيولونس غتقول انا مثلا انت تو كونتر لا فيولونس علاش وعلاش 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 تعطي واحد 4 ولا 5 ديال لي زارغومون و بيان سور كيما قلت لك بلي كونيكتور لوجيك دو بلوس ولا اون بلوس ولا هذا و دون بار دوتر بار دابور سيبوندون نكمل هنايا لو كوريكتور كيعرفك خدام بان بلان سامبل Voilà, donc le live n'est pas enregistré. بغيتو تراجعوا نتمنى لكم التوفيق بون كوراج الله يسهل عليكم ما تخلعوش والله يوفق هادشي اللي كاين ان شاء الله في راسكم نعاونكم